ها هي القوله كي جات ديال الزمان بكري، ماشي ديال دابا، ما كاين لا سلق ولا. السلام عليكم الوليدات البنيات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ما عندكم باس وليداتي؟ وتابعوا مع ميمتكم. غديروا واحد شوية الخبيزه. ها هو غادي الخبيزه، هذا القزبر والمعدنوس مقطع، هذه العطريه، انا عز عليا ندخل الثومه بحال هكا، هذه التحميره، هذا الكمون، هذا الخرقوم، هذا السكنجبير، هذا القزبر، هذا البزار، هذه المليحه، هذا الزيتون حيدت ليه العظم، ها هو محيده ليه العظم، هذا الحامض، هذا زيت العود. وانا راه ما كنسلقهاش، ما كنديرهاش في الكسكاس، كنديرها كلها هنا، حيت الا درتها في الكسكاس ولا درتها في غادي كاع داك ديالها يهبط. لا سلقتها ما غاديش تجي هي هذيك. داكشي ديال بكري ديال زماني هو هذا، الزمان ديال بكري ديالي هو هذا. هي مقطعاها ومنشفاها ومصوباها على حقها وطريقها وغاسلها 7 الخطرات وما وليداتي، ومن الزرع نقي، قاطعه على يديا، على يدي قاطعاها، ماشي باش غادا نسلقها ولا. دابا غادا غتهبط ها هو دا الربيع، ها هو ها هو العطرية، الكمون، العطرية. هذا الحامض والزيتون بلاتي، الحامض نديرو الزيتون بلاتي شوية، هذا ندير الزيت باش ما تفيضش. مازال غنزيدها الزيت، مازال غادا نزيدها شوية الزيت غتهبط. وهذا هو، تابعوا معنا حتى الحطه ان شاء الله وتشوفوا معنا. ها هي القوله كي جات ديال الزمان بكري، ماشي ديال دابا، ما كاين لا سلق ولا.